السلام عليكم، كي راكم هنا، راكم متلايمين. على بالكم اليوم الماتش، اليوم نربحوا ونربحوا. انا نقول لكم علاه، خاطر علاه شفنا هذيك المراة مسكينه هضرت معنا وكلش، تشوف القمحيه قالت لنا بلي غادي تربحوا 1-0، لا ماشي 1-0، 2-0. ولا على بالي بلي حنا رابحين دروك ب 1-0، خاطر قالت لنا المراة 1-0 وغادي نبلعوا اللعب 1-0 ونديروا ال mur، ال mur تاع بصح كاع، والحشيه المناقه في ال cortège. والله ولا عندنا شي علامة؟ ولا عندنا. شوف كاع العلامات خرجوهم، ما تخلوا والو، العلامات، ال survêtement بيضاء، ال survêtement الخضراء، كلشي كبير صغير منا. avec Côte d'Ivoire هادو عندهم joueurs كبار، وهذه بولا، وحنا ربي راه معانا، وحنا هذا العام تاعنا هذيك la coupe تاع l'Afrique تاعنا، coupe d'Afrique تاعنا، وانا طالعين المونديال. 1 2 3 viva l'Algérie. اللي ما يبغيش l'Algérie يموت كيف الجلبان. انا نقول غاشي بزاف، نقول غاشي، وحنا مرحبا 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 مرحبا. شاولا ما عندنا الزهر مع خاش دول، شاولا دروك الحمد لله بهاد l'équipe nationale تاعنا اللي راهي دروك، الناس عرفوا هذه l'Algérie شكون هما هادو l'Algérie، بلي هادو l'Algérie الناس ملاح، حنان، تاع قمنا، تاع هما، ولا تهمه ولا تشوف l'Algérie بروحها l'Algérie دروك راهي en travaux، كاع en travaux، كل واحد عنده rôle في هذه البلاد. شوف déjà راهي l'Algérie en travaux ب l'équipe nationale، زادوا اكتشفونا بلدان واحد اخرين، قال لك l'Algérie شوفوا مع عقلية كي داروا، ما يعايروا ما والو، بصح حنا نقتلوهم بالبارد بال glaçon بال glaçon يموتوا. voilà، ونسلم على كاع les Algériens، ونسلم على كاع الفنانين بصفة عامة. 1 2 3 viva l'Algérie. اللي ما يبغيش l'Algérie يموت ينقي في الجلبان. voilà صحيح. اعطيني قهوة، اعطيني. نديرها.